Hola a todos مرحبا بالجميع في هذه القناة هي قناة لتقديم دروس الدعم في اللغة الإسبانية للسنة الثالثة ثانوي 3LV. أنا حنبدأ نقدم الدروس من الدرس الأول بإذن الله حتى الدرس الأخير من دروس الدعم. نشوفوا لا غرامير ونشوفوا ان شاء الله لا كونجوغيزون تاعكم. عندكم لا غرامير في لي 3LV، عندكم دي بوين دو غرامير durant toute l'année، عندكم دي بوين دو غرامير حتى لا فين تاع لاني باش يكونوا عندكم دي كور دو غرامير باش التلميذ يفهم، كيما باغ اكزومبل ستيل ديريكت انديريكت، لا فوا باسيف اكتيف. وباش تخدموا لا غرامير تاعكم التلميذ لازم يكون يعرف لا كونجوغيزون تاعو. باغ اكزومبل انا عندي هنايا verbos de emoción expresión de sentimientos. واش يجي مور expresión de sentimientos؟ واش نسحق سوستانتيفو بيان انفينيتيفو كيما تكونش كي. وكي تكون عندي كي debo conjugar mi verbo en el presente y subjuntivo. كي تكون عندي كي هنايا debo je dois conjuguer mon verbe au présent subjonctif. هنا التلميذ ولا ما كانش يعرف البريزون سبجونكتيف بريشانتي شوبونتيو مقدرش يخدم لو بوين دو غرامير تاعو. انتونتيش التلميذ لازم يعرف لا كونجوغيزون تاعو باش يقدر يخدم لا غرامير تاعو لو بوين دو غرامير تاعو. هنا قلنا في اكسبريسيون دي سنتيمينتوس نسحق سوستانتيفو انفينيتيفو ولا كان اكسبريسيون دي سنتيمينتوس باغ اكزومبل مي انتريسيتي كي ولا مي غوستا مي انكانتا ماس كي ماس بريسنتي سوبرونتيفو. كي تكون قدامها كي ليلاف لازم يكونجوغي الفيرب تاعو في كال طون في البريزون سوبجونكتيف. دونك ليلاف لازم يكون يعرف البريزون سوبجونكتيف، لازم يكون يعرف لا كونجوغيزون تاعو. ما يعرفش لا كونجوغيزون تاعو ما يقدرش امبوسيبل يخدم لا غرامير تاعو لو بوين دو غرامير تاعو. هنا باغ اكزومبل في هاد لو بوين دو غرامير سحقينا البريزون سوبجونكتيف، في اوتر بوين دو غرامير نسحقو لامبارفي سوبجونكتيف. دونك واش حبيت نقول لا كونجوغيزون عندها علاقه بلا غرامير. ما تعرفش لا كونجوغيزون تاعك ما تقدرش تتعلم لا غرامير تاعك. وهنا عندنا البريزون سوبجونكتيف تسحقوه في كامل بريزون سوبجونكتيف تسحقوه جون توت لاني. هاد التيرمينال تاعكم تسحقوا بزاف البريزون سوبجونكتيف. وليلاف ولا ما كانش يعرف البريزون سامبل اللي هو البريشانتي الانديكاتيفو في الاسبانيول ما يقدرش تعلمو من لا باز، ما يقدرش يتعلم البريزون سوبجونكتيف. انا جو بريفير التلميذ يتعلم لي قبل بريشانتي الانديكاتيفو اللي هو البريزون سامبل لا باز باش يتعلم البريزون سوبجونكتيف ويافونسي. انا خيرت لكم اليوم ندير لكم بريشانتي الانديكاتيفو. ابير باش نذكر هنا برك بلي برونوم بيرسونيل لوس برونومبريش بيرسوناليس yo, tú, él, ella, usted, nosotros, nosotras, vosotros, vosotras, ellos, ellas, ustedes. Hay 6 personas en español. عندنا yo, tú, él, ella, usted. Él, ella, usted, la tercera persona del singular. Nosotros, nosotras, vosotros, vosotras, ellos, ellas, ustedes. A ver, presente d'indicativo. Presente d'indicativo اللي هو البريزون سامبل. نبداو نشوفو لي فيرب ريغوليي. انا فضلت الفيديو يكون قصير باش التلميذ يقدر يرفد. نبداو بلوس فيربوس ريغولاريس. عندنا برومييرمون 3 جروب في الاسبانيول. الار اللي يخلصوا لي فيرب اللي يخلصوا بار واللي يخلصوا بار واللي يخلصوا بالاي ار. الوغ لي تيرمينيزون تاع لو بروميير جروب او اس ا اموس ايس ان. بروميير جروب عندنا اكزامبل هنايا الفيربو ابلار. نحو الار سوبريميموش الار اي اغريغاموش لاش تيرميناسيون تاع هاد لو جروب. ها ار هم لي تيرمينيزون تاع هاد لو جروب يولي hablo, hablas, habla, hablamos, habláis, hablan. El acento en vosotros, el acento sobre el a.
l'accent est obligatoire. Deuxième groupe, los verbos que se terminan con ER. O, ES, EMOS, IS, IN. Exemple, aprender, el verbo aprender del segundo grupo. Aprendo, aprendes, aprende, aprendimos, aprendíes, aprenden. El acento en vosotros. Los verbos que se terminan con ER del tercer grupo. O, ES, IMOS, IS, EN. Ejemplo, el verbo vivir. Vivo, vives, vive, vivimos, vives, viven. Esos son los verbos regulares. C'est les verbes réguliers. Pasamos a los verbos irrégulares. Premièrement, كاين deux auxiliaires être l'espagnol. كاين deux auxiliaires être ou deux auxiliaires avoir. L'auxiliaire être ser et estar. L'auxiliaire avoir tener et haber. Deux auxiliaires être, deux auxiliaires avoir. هنا التلميذ ما يقدرش الترمينال ما يعرفش l'auxiliaire être. ما يعرفش سي غراف. ser تعلموا لازم من la base. ser soy je suis, eres es, somos, sois, son. Estar estoy, estás, está, estamos, estáis, están. S'il vous plaît, el acento sobre el A, l'accent sur le A. Nosotros no hay acento, no lleva acento. Estáis, están. El acento sobre el A. شوفوا كي تتبدل برك البلاصه تاع الاكسون يتبدل كاع المعنى. باغ اكزومبل استا استا لو كان نديرو لاكسون سور لو او تولي يولي برونون ديمونستراتيف برونومبري ديمونستراتيفو. لو كان قلنا هنا لاكسون سور لو او يولي برونون ديمونستراتيف برونومبري ديمونستراتيفو. كي راهو لاكسون سور لو ا راهو الفيربو l'auxiliaire être. لو كان نحو كامل l'accent يولي adjetivo demonstrativo. L'accent c'est important. Alors tener, l'auxiliaire avoir. On a deux auxiliaires avoir, tener et haber. Tengo, tienes, tiene. Tenemos, teníes, tienen. Si diphtonga se transforma completamente en la primera persona del singular يتحول completamente هنا يتبدل كامل. luego se diphtonga. وش معناتها se diphtonga؟ لو diphtongue هو هاد الاو هذا يولي اي او هذا هو لو diphtongue. الديبتونغو هنا في la première personne تحول completamente se ha transformado completamente. luego se diphtonga هنا tienes ها هي الاو هذه ولات اي او. tiene, tenemos, teníes, tienen. في nosotros y vosotros في كاع en todos los verbos que se diphtongan. وين كاين لو diphtongue الديبتونغو في nosotros y vosotros no hay الديبتونغو. هذيك الاي او في nosotros و vosotros تعاود تولي او كيما كانت في الانفينيتيف. توجور في nosotros y vosotros no hay diphtongo. haber et, as, a, imos, habis, an. C'est important d'apprendre la conjugaison. هنا عندنا رانا toujours مع les verbes irréguliers. عندنا dire le verbe dire. تاني سي ديبتونغا هذاك الاو يولي اي. هنا سي ترانسفورما كومبليتامنتي تبدل كومبليتمون في اليو. ديغو يو ديغو جو دي يو ديغو. ومن بعد ولا ديتيس ديتي ديسيموس. لي تيرمينيزون تاع هاد لو جروب في البريزون سامبل اي ار ها ها هاد لي تيرمينيزون ها ديشير terminaison تاع le troisième groupe. وشنو سي ديبتونغا؟ هاد الاو يولي اي ها قلنا غير في نوسوتروس اي بوسوتروس اللي يقعد كيما راهو في الانفينيتيف. توجور نوسوتروس اي بوسوتروس نايل ديبتونغو. ابر الفيربو اثير اللي هو فيغ. اغو، اثيس، اثي، اثيموس، اثيس، اثين. هادوما سي